السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله طلابنا الأعزاء. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. بدأنا في الدرس السابق بقيمة الإصلاح بين الناس، وكان الدرس الأول الصلح خير، وشعار هذه القيمة الصلح خير. طبعا تعرفنا من هو المصلح وأسباب الأسباب التي تجعل الخصومة بين الناس، واستذكرنا واستحضرنا الآيات والأحاديث التي تحثه على الصلح. اليوم ننتقل إن شاء الله إلى الدرس الثاني، وهو بادر إلى الإصلاح أو بادر للإصلاح. شعار هذه القيمة الصلح خير. يتوقع منك عزيزي الطالب بعد تنفيذ أنشطة الدرس أن تكون قادرا على أولا أن تتعرف صفات الأشخاص المصلحين لتتمثلها. ثانيا توضح كيفية الإصلاح بين المتخاصمين. ثالثا تبادر للإصلاح بينك وبين الآخرين. الآن لدينا مقطع فيديو هو أخلاقنا الإصلاح بين الناس. نشاهد هذا الفيديو.
الآن ننتقل إلى النشاط الأول. طبعا هذا النشاط فكر وأجب. لا يمكن لأي شخص أن ينجح في الإصلاح بين الناس ما لم يتصف بصفات تؤهله، طبعا خاصة تؤهله للقيام بهذه المهمة على أكمل وجه. عزيزي الطالب، أمامك الآن بعض الصفات التي ينبغي توفرها في شخصية من لديه مهمة الإصلاح بين الناس. فكر وزملائك طبعا في صفات أخرى لا بد منها وتحقيقها وفق المخطط الآتي طبعا. ثم بعد ذلك ما دور كل صفة من هذه الصفات في الإصلاح بين الناس. طبعا من صفات المصلح أولا الصبر، ثانيا اللباقة في الحديث. طبعا هنا سنستذكر بعض أيضا الصفات الأخرى. أولا يجب أن يكون لديه المصلح حفظ أسرار الناس. ثانيا يجب أن يكون لديه الحكمة التي تؤهله للصلح بين الناس. وأيضا عليه احترام الناس، إذن عليه احترام الناس. وأيضا حسن الإنصات إلى المتخاصمين، وأيضا التعاطف مع المتخاصمين، وأيضا النية الخالصة للإصلاح بين الناس، وهذا أهم شيء، النية الخالصة للإصلاح بين الناس. سأعيد وأستذكر. إذن الصبر، وحفظ أسرار الناس، والحكمة، وأيضا احترام الناس، اللباقة في الحديث، والتعاطف، وحسن الإنصات، والنية الخالصة للإصلاح بين الناس. طبعا لابد هنا أيضا لديه صفات أخرى، أن يكون صادق أمين، وأيضا يحمل هم الإصلاح بين الناس. طبعا رجل إصلاح لا يطلق على نفسه رجل إصلاح، ولكن المجتمع هو الذي يمنحه هذه الصفة. عزيزي الطالب، هل تمتلك هذه الصفات؟ أو هل تمتلك بعض هذه الصفات؟ إذا كنت تمتلك بعضها ما شاء الله فأنت طالب ممتاز، وإذا لم تكن تمتلك فبادر أن تمتلك بعض هذه الصفات لتكون مصلحا بين الناس. الآن ننتقل إلى النشاط الذي يليه. فكر ثم رتب. يلجأ المصلح إلى الإصلاح بالكلمة الطيبة، والدعوة إلى المسامحة، وبيان أجر الإصلاح وفضله، وتذكير كل طرف بمحاسن الطرف الآخر، ويتدرج في خطوات واضحة حتى يتحقق الإصلاح بين الطرفين. عزيزي الطالب، بين يديك الآن خطوات رئيسية في الإصلاح بين الناس، رتبها بشكل صحيح. 1. تحقق المصالحة. ثانيا التفكير بالحلول والاقتراحات التي يمكن أن تحل الخلاف بين المتخاصمين. ثالثا الاستماع لكل طرف من المتخاصمين والتعرف على سبب المشكلة من وجهة نظرهم. رابعا جمع الأطراف بعد إزالة أسباب الخلاف للمصالحة. وخامسا التحدث مرة ثانية مع الأطراف وطرح الحلول وتقريب وجهات النظر. الآن لابد أن نرتب هذه الخطوات لكي تكون المصالحة بخطوات بشكلها الصحيح. أولا علينا الاستماع لكل طرف من المتخاصمين والتعرف على سبب المشكلة من وجهة نظرهم. إذن أولا نستمع إلى كل طرف من المتخاصمين. ثانيا التفكير بالحلول والاقتراحات التي يمكن أن تحل الخلاف بين المتخاصمين. إذن أولا الاستماع لكل طرف من المتخاصمين. ثانيا نفكر بالحلول والاقتراحات التي يمكن أن تحل الخلاف بين المتخاصمين. ثالثا التحدث مرة ثانية مع الأطراف وطرح الحلول وتقريب وجهات النظر. ورابعا جمع الأطراف بعد إزالة أسباب الخلاف للمصالحة والصلح. خامسا أخيرا تحقق الصلح أو المصالحة. طبعا هنا لابد أن نؤكد في هذه الخطوات وهذا النشاط على جدية المهمة التي يقوم بها هذا المصلح. يعني لا قدر الله لو كان هناك أي هزل، أي إساءة، ممكن يزيد الخصومات بين الناس، ممكن ويصبح ذلك فجور في الخصومات بين الناس، ويصبح الأمر معقدا وصعب الصلح بينهم. فلذلك كن جديا ومهتما
بهذه القضية وهي الصلح بين الناس. طبعا ننتقل للشاط الذي بعده. من الطبيعي أن تحدث خلافات بين الإخوة والأخوات داخل الأسرة وبصور مختلفة نظرا لظروف كثيرة. فهذا سالم الأخ الأكبر لسمية دخل البيت فوجد سمية تحل واجباتها المدرسية وقد استخدمت بعض أغراضه للقيام بذلك، فصرخ في وجهها وأنبه على ذلك، وأخذت سمية ترفع صوتها عليه، فجاءت الأم على صوت صراخهما. برأيك عزيزي الطالب كيف ستتصرف الأم مع هذا الموقف؟ تمام؟ ثانيا تخيل نفسك مكان أحد الأخوين، وضح كيف ستتصرف في هذا الموقف. وثالثا صف شعورك عندما يتحقق الصلح. طبعا هذا النشاط أنت ستقوم فيه إن شاء الله مع أهلك في المنزل، ثم ترسله لنا إن شاء الله عز وجل كيف ستتصرف الأم مع هذا الموقف. تخيل أنت نفسك مكان أحد الأخوين، وأيضا صف شعورك عندما يتحقق الصلح. الآن نأتي إلى بنك المعلومات ونضيف هذه المعلومة إلى بنكنا. أضف إلى معلوماتك: حث الرسول صلى الله عليه وسلم المسلمين على المبادرة إلى الإصلاح فيما بينهم حتى لو لم يكن الشخص مخطئا، فقال صلى الله عليه وسلم: ألا لا يحل، قال صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3، يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام، رواه الإمام البخاري. طبعا ولا تعتبر المبادرة إلى حل الخصوم والمصالحة مع الآخرين تنازلا أو ضعفا، مع ضرورة أن يعرف المخطئ خطأه، كما شاهدنا منذ قريب الفيديو كيف أن البائع عرف الخطأ وهو ضياع برغي من براغي الميزان. وأيضا يفهم أن ما يقوم به المبادر للصلح هو تطبيق لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم حتى لا يتمادى ولا يكرر خطأه مرة أخرى. فلنبادر للإصلاح بيننا أعزائي الطلاب. طبعا لدينا مهمة بيتية. تحصل بعض الخلافات في الأسرة بين الزوجين، ونظرا لأهمية الأسرة تهتم الدول بإنشاء مؤسسات تعنى بالأسرة والإصلاح بين الزوجين عند حصول خلاف بينهما. عزيزي الطالب ابحث في الإنترنت عن مؤسسة تقوم بهذا الدور في بلدك، وقدم تقريرا لمعلمك تعرف به المؤسسة التي تقوم بهذا العمل العظيم. طبعا هذا أيضا وظيفة بيتية في المنزل. أشكركم طلابي الأعزاء لحسن استماعكم إلى هذا الدرس، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن تكونوا بخير والصحة وعافية. دمتم بحفظ الله ورعايته، وأترككم إلى لقاء قريب بإذن الله عز وجل في الدرس القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.